Toma, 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 toma. Yo, welcome back عزيزي المشاهد، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo. So اليوم الدراري غادي ندير لكم واحد الفيديو اللي خفيف ظريف الدراري، وبغيت نقول لكم السموحات على هاد الغياب الدراري، الغياب طويل شوية ما بين وبين، فهمتوا؟ ضربت عليكم واحد 6 شهور تقريبا ولا 5 شهور. المهم غير السموحات الدراري، ولكن راه جاية شي حاجة اللي هربانه، واصلا راه كانوا عندي déjà عده مشاكل، فهمتوا الدراري؟ عندي شي بلانات. اولا عندي القرايه، ما تقدرش تميز بين القراية والخدمه. تبدا تصور فيديو يوتيوب كيبغي الخدمه، فهمتوا؟ باش تبقى تنشر كل نهار، فهمتوا؟ وانا كنت مقاد بروغرامات لي ناضيين déjà. انا سمعت كدير خصك ضروري تركز على القراية الدراري، وخرجوا لنا بلانات من الجنب. كتبغي تانفيستي فلوسك في شي حاجة اخرى، فهمتوا؟ تبغي دير شي بروجيات ديالك، فهمتوا؟ راكم عارفين الدراري. ولكن الحمد لله دابا الدراري بفضل الله تقادينها، فهمتوا الدراري؟ وليت دابا كنميز بين القراية وبين الخدمة ويوتيوب. المهم دابا حاليا الدراري غادي نوجد لكم واحد ال programme اللي هربان الدراري. السيمانة غادي نلوح لكم فيها خمسة الفيديوهات، وغنحاول الدراري شوية نطلع ال qualité. وراه شرينا مايك الدراري، هانتوما، واخا هو الدراري غير BM ماشي شي حاجه. المهم معاه pop filter ديالو وداكشي كامل الدراري. مايك. رجعت للراب الدراري، حيت اصلا déjà كنت كندير الراب وحبست الدراري شحال، حتى هو مبقاش كنلوح فيه، وغادي نرجع ليه حتى هو الدراري. المهم اللي باغي تمزك التراكات ديالي، ها ال chaîne ديالي غتلقاوه في صندوق الوصف الدراري، و like، abonner، وتسناو الفيديوهات الدراري، كل فيديو كل نهار الدراري. So خليكم تلاقاو في اول فيديو غدا، غيكون مع 8 ديال العشية الدراري. تهلاو.